شو بنعمل بهالمكان؟ بدي إياكم تنظفوه وترتبوه ورح يكون لإلنا. خلي الكل يعرفوا إنه نحن فينا ناخد أي مكان. يلا انقلوا على برا. انت تايفون؟ مرني. معناتها انت. شو بدك؟ لا تحكي لك. معناتها انت عديم الشرف يلي طعن بوساته وزته قدام المشفى. تاريك ولد صغير وبدك تربايه. بالأول بتفوت على المكان يلي هو مو لإلك، وبعدين بتغدر بصاحب المكان الحقيقي وبتطعنه بالسكين كمان. ما راح اسمح لك تغدر فيني مثل ما غدرت ببوسات. بس الظاهر انه انت شربان الغدر مع الحليب يلي رضعته. معقولة ما فكرت انه بوسات له اخوة بيفدوه بارواحهم؟ وشو ممكن انهم يساووا اذا شافوا اخوهم انطعن بسكين؟ لهيك اصحك تفكر مرة تانية. تجي لهون. اصحاب السكينة مشان ما يضل لك حجة لتضلك هون أكثر. يلا بسرعة. وهلا امشي لنشوف، منكمل حكينا بالطريق. هذا المكان حلو. ايه كتير. قال الخليفة بده يشوفه. ايه ايه هيك سمعت. شو السبب يا ترى؟ مشان ياخذوا الطاعة منه. ممكن. هلا بتعرفوا خبر. ما حدا جبرني لاجي. وانا كمان. كل المنطقة تحت سيطرتنا هلا. ايه بس لازم تنتبهوا. لازم تتعلم استخدام السلاح. يلا جماعة الكل فورا، الخليفة عم يستنى. ماشي. الكل على الشاحنة، يلا يلا. لوين رح تاخذونا؟ لعند الخليفة، بتبوسوا ايده وبتعطوه الولاء. سيدي، ضربوا تايفون وزتوه. ولك جاهد. وينهم لسه لهلا ما اجوا؟ هلا بيوصلوا اخي. شو سويت بموضوع بوسات؟ عملت له فركة اذن لزلمته لحقي، وعم نستنى الرد. هاي الرسالة منيحة كتير لحقي، ما راح يطلع له صوت هالفترة. بس يتعافى بوسات من بعده عن هالمكان لفترة، منشان ما يضل بالي مشغول عليه. أهلين وسهلين حبيبتي. أهلين فيك بابا. عمتي صفية شو أخبارها؟ عمتك كتير منيحة بابا، لا تشغلي بالك. ما بدك نروح لنشوفها؟ أخي، في موضوع مهم. طيب عمران بياخدك لعندها وبتشوفيها بعيونك. يلا خلينا نروح عمو عمران. يلا يلا بابا. تعال. شو في سيد حسني؟ استنى لأعرف وبعدين بخبرك. جهزوا غرفة العمليات بسرعة. رح ياخذوا بوسات على غرفة العمليات. لسه قبل شوي حكى معي وكان منيح، شو عم يصير معك يا بوسات؟ تحمل يا أبو ضاي، تحمل. أنا عم اسمعك يا مارتن. مراد طلع من المشفى قبل شوي، وأنا عرفت الغرفة يلي فيها صفية. معناتها نحن فينا نتحرك هلأ. ماشي، رح استناكن جوا. بتقتلوا الكل وما بتخلوا أي حدا يوقف بوشكم لحتى توصلوا لأخت مراد علمدار. رح ناخدها ونختفي بسرعة. يلا انزلوا، استعجلوا شوي. ملقط. شو عم بيصير؟ رايحة أشوف شو القصة دكتور. أستغفر الله. شو عم يصير؟ استنوا أنا بشوف. شو عم يصير؟ انقطعت الكهرباء عن كل المشفى وما بنعرف شو السبب. فوتي لجوا أنا بشوف. كيف بتنقطع الكهرباء؟ في مريض جوا. اهدوا، طولوا بالكم. شو بدنا نعمل؟ ما في داعي، لا تقلقوا، هلا بتجي الكهرباء. شو هالمشفى هاد؟ استغفر الله، ماشي اهدي. عم ينزل ضغط المريض. استعجلوا، شو عم تستنوا؟ اشتغلت المولدة لغرفة العمليات، بس بدنا وقت لترجع الكهرباء على كل المشفى. طيب قل لي شو السبب يا ترى؟ في تخريب، المحولة محروقة. مين هدول؟ شو عم بيصير هون؟ كلهم مسلحين. شو عم يعملوا هون؟ يا ربي مين هدول؟ ساعدونا! ما تعملوا هيك! الله لا يوفقكم! لا يوفقكم! يلا استعجلوا! يا ويلي أنا. شو بدنا نعمل هلأ؟ المشفى تعرض لهجوم والاشتباك مستمر. شو عم يصير عمران؟ تعرضنا لهجوم ولسه ما بنعرف مين ورا هذا الشيء. شو؟ لا تخافي، أنا هون. أخي جاي، أنا رح آخذ رهف على مكان آمن. لا، أنا ما رح روح على محل. يلا رهف، أنتي روحي، أنا ما فيني روح على محل هلأ. يلا يلا رهف، استعجلي. يلا حبيبتي. بتوقفوا هون وما بتخلوا حدا يجي. سيد حسني، مين هدول الشياطين؟ مو مهم هلأ مين بيكونوا، المهم انه لازم نحمي عائلة السيد مراد. لسه ما خلصتوا؟ بدنا لسه شوية وقت. انتوا كملوا شغلكم. ما في نبض، رح نخسر المريض. جهزوا جهاز الصدمات. يلا بسرعة. بعده. ارفعوا الدرجة. صفية بالطابق اللي فوق بآخر غرفة. شكرا مارتن، ما رح انسى لك هالمعروف. لازم تستعجل. جاي لهون؟ تعالي. تعالي. بعده. ارفعوا الدرجة، ارفعيها لل 250. ليلى انتبهي. اصحك تفكري تتحركي ونزلي سلاحك. امشي. مرحبا يا صفية. مين انت؟ شو بدك منا؟ خدوها، رح نروح. ليلى. أنا كتير بكره النسوان اللي ما بيعدوا عقلي. مراد. صفية أنت منيحة؟